الحكم اللي غادي يحكم المباراة ديال المنتخب الوطني المغربي امام الكاميرون، الحكم المصري امين عمر، اللي كان هو الحكم الرابع في المباراة ديال المنتخب الجزائري والمنتخب الكونغولي. كتشوفوا معنا بانه خرج من جميع ادبيات، يعني هذا المشهد ما عمرنا ما شفناه صراحه، ان حكم يمازح وكيقشب مع مهاجم ديال منتخب اخر بهذه الطريقه. امين عمر اللي الفضائح ديالو مخنزه، ال dossier ديالو بواحد الدرجة كبيرة جدا. كيقول لنا بان الكاف هي اللي عينته يحكم المغرب والكاميرون. امين عمر هو اللي حكم المباراة الشهيرة ما بين الوداد والاستاد المالي، اللي كانوا ثلاثة ديال البينالتيات، ضربات الجزاء، يعني باينة بزاف وما سيفلاش عليها. امين عمر هو اللي حكم المباراة ما بين المنتخب السعودي والمنتخب الفلسطيني في كاس العرب الاخيره، ياك، وكانت فضيحة كبيرة مما استدعى ان الفيفا وقفاته، يعني يعني في المباريات الاخرى، كانت غتعطي مباريات اخرى في البطولة وحبسوه. ها انتم اخوتي، ها الصحة والراحة. الماتش علاش هضرنا؟ ها علاش هضرنا؟ ها علاش هضرنا؟ الزريعة وال terrain كاع عمرو بالقراعي وناضت الحرب اليوم. ها شوف ها. شنو غادي يديروا الاخوة الجزائريين دابا؟ هادشي هذا راه قلت لكم مباشرة من بعد مول les couches، ومباشرة من بعد هذوك اللي داروا المشاكل في فرنسا، ومباشرة من بعد هذوك اللي تعلقوا في الشجرة ديال Papa Noël. ها دابا سيروا عاوتاني وشجعوا هذاك مول les couches، قولوا ليه برافو داكشي اللي درتي، خرجتي علينا، شوهتي السمعة ديالنا في المغرب، شوهتي السمعة ديالنا فيما كان، كلشي كيهضر عليك. دابا وصلت الشوهه ديالو حتى الميريكان. شنو غادي يديروا هاد السيد هذا؟ حيت باينة غادي يترحل، حيت قالوا بانه دابا في التحقيق، وباينه غادي يحط غرامة وغادي يمشي بحاله. فاش يوصل عندكم لتما صفقوا ليه، شجعوه، قولوا ليه برافو عليك، وجيبوا ليه شي couche كبيرة ولبسوها ليه. ريح ريح صاحبي، ما تزابيش. راني عارف باللي هذا المربع الذهبي شتو بزاف، والمربع تاع Coupe d'Afrique تاع la finale هذه شتها بزاف، بصح ارواح نقول لك واحد الحاجه. اليوم دارتها 4-3، هذا وين صرات، وين انا ما عجبنيش الحال. 4-3، راكم عارفين باللي انا big fan تاعكم. اشهر صفحة تاع football دارت pourcentage مع هذه Polymarket، هذه مش عارف شركة تاع احصاء، pourcentage على شكون اللي راح يدي la Coupe d'Afrique. 31% تاع المغرب من جات؟ ما فهمتش، فهمني برك، 31% تاع المغرب من جات؟ c'est-à-dire ballon يا درت ال tournoi في بلادي انتهى. انا ما عندهم مدرب يصلح، ما عندهم les joueurs يصلحوا كيما باقي الفرق، كيما الكوت ديفوار قال، كيما نيجيريا وكيما l'Algérie. كيف 10؟ ما فهمتش كيف 10%، كنت تصدقوا علينا. ومازال الناس ما نساوش 2022 كيف وصلتوا الى النصف النهائي، ربحتوا اسبانيا، ربحتوا بلجيكا وربحتوا البرتغال، وصلتوا الى النصف النهائي. ماشي صدفة، لانكم رجال، لانكم السبوعة، قادرين ديروها وما يخلعكم حتى شي واحد. المنتخبات الاخرين هما اللي يخافوا منكم. نتوما في بلادكم، وسط الجمهور ديالكم، وبالدعم ديال الملك ديالكم الرجال، ما كاينش اللي يحيدها لكم، هادي ديالكم. بعد ما تابعت البارح ال FBI، المخابرات الامريكيه، مباراة المنتخب الجزائري والمنتخب الكونغولي، اليوم مع الصباح دونالد ترامب كينزل واحد القرار شافوا الكثيرون بانه يضايق دخول الجمهور الجزائري الى الولايات المتحدة الامريكيه. والقرار راه نزل بان الجزائر اليوم من الدول اللي تفرض عليها واحد القرار ديال ان الجزائري اللي بغى يدخل الى امريكا كيحط واحد الكفاله، ممكن نقولوا ضمانه، كتوصل ل 15000 دولار. خوتي موالين الفورتو، الجزائر الفورتو اللي داروا، ها البيان كيعتذروا، باش ما تقولوش حنا كنكذبوا عليكم. راهم يكذبوا عليكم تما، ولكن حنا راه ما نكذبوش، راه غنوريكم ديما البيان والدليل. حنا اي حاجة كنجيكم بالدليل، فهمتوني؟ ها البيان، شافوا جوج كرات راه رجعوهم واعتذروا حتى على ال terrain، حيت حتى ال terrain ملي كطير شي كره فاش كيكون الماتش ديال الجزائر ما كيلقاوهمش. بنادم جا عندنا حنا كيشفر في الكواري، خاصنا نديروا لهم مقفولة حنا. واش حنا نبقاو تابعين الكرات؟ كره مساخيط الوالدين راه فيها GPS، راه كيشوفوها شحال كتجري في ال terrain، كيشوفوها شحال من كيلومتر كتضرب، عارفينهم. راه واخا ما نشوفوكمش ولا ما يشوفوكمش هما عارفين الكره فين هي، فهمتوني؟ قبل ما تبقاو تشفروا في الكواري دوزوا لشي حاجة اخرى. نتوما شفرتوا التراث وبديتو كتنسبوه ليكم وبغيتو تشفروا الكرات، ما يمكنش. بقينا هنايا حتى الصباح، قلنا لهم وبنادم يقدر ياكل اللي بغى بموات، تنجمعوهم بحال هكا، فهمتي؟ الزريعه الزريعه. بقينا هنايا، ها العيالات خدامين هنا و30 مرة خدامه مسكينه، راه خدامين حنا كاملين ب 150 درهم النهار. صديقي الجزائري، كي داير؟ لاباس عليك؟ واش مزيان؟ ما تشجعوش المغرب، المروك. ولا كاميرون ايكامبي. اسمع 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 الجزائري شنو غتشجع غتشجع. صحابنا درين قادرون نجمين عندنا هنا يموتوا فيديو تقطعوا لي من الكاميرون. شاسي بورتو صحابنا، انا كاميرون نكرههم صحابنا نكرههم، ما قاعد سيبورتيهم كاميرون، فاهم هادو ما قاعد سيبورتيهم مع كل احتراماتي. شاد الناس صحابنا ما قاعدش نخون القضية، انا كاميرون سيبورتيهم. كاميرون Coupe d'Afrique في بلادهم غشونا داونا qualification تاع Coupe du Monde من البلاد. سيبورتي كاميرون درع روحي منا ما بقاتش كاع، ما تقوليش كاع منا كاع ما تشوفش. ها ها تشوف انا هادو ما قاعد سيبورتيهم صحابنا، والله ما قاعد سيبورتيهم بريد والله. فيديو يموت انا على بالي بيه ربح على تلكم ثاني كي لانه دار فضائح كبيرة جدا في المباراة ديال السعودية وكذلك فلسطين. اليوم هاد امين عمر معليش اجماع داخل مصر، البطولة المحلية ديالو المصريون كيتشكاو منه ومن التحكيم ديالو، كيجيبوه اليوم لواحد المباراة اللي كبيرة عليه. وشوف كان حكم رابع في المباراة ديال الجزائر والكونغو، ودابا كيعطوه حكم الساحة في مباراة كبيرة ما بين الكاميرون، وزيد عليه الادهى من ذلك انهم جايبين لنا حكام جزائريون. مصطفى غربال الحكم الجزائري هذه سنوات في الاعراف ديال الكاف ما كتعينش حكام مغاربة في المباريات ديال الجزائر، وما كتعينش حكام جزائريون في المباريات ديال المغرب. اليوم كنعطيو الفار، الحكم الفار لجزائري اسمه مصطفى غربال. هذا الامر خلى السيد فوزي القجع انه يدير واحد الاحتجاج سماه هو باحتجاج حول تاخير الاعلان، ولكن اعتقد بان الاحتجاج اكبر من تاخير الاعلان، ولكن هو من اجل انه يوضح الكاف هذه اللعبة المكشوفة اللي ممكن ان دير مع المنتخب الوطني المغربي. اذكركم اخواننا الكرام بان فتيات المغرب في كاس افريقيا الاخيرة يعني ما ديناش النهائي بسبب اخطاء فادحة ديال التحكيم. وفكر معايا مزيان وقول لي هادشي هذا logique، حيت دابا الاخوة الجزائريين باش يخرجوا الفلوس، وراكم عارفين دابا طلع اللي طلع الدولار مقابل الدينار مشكلة. تخيلوا معايا اي جزائري دابا يبغي يمشي يشد الفيزا خاصو يحط واحد ال caution، خاصو يحط واحد الضمانة. هاد الضمانة هذه ما غاديش يديوها ليه، غادي تبقى. ولكن تخيل معايا انت غادي تجمد واحد المبلغ اللي كبير مقارنة بواحد عايش في الجزائر، خاصك 5000 دولار ولا 10000 دولار ولا 15000 دولار تجمدها، غادي تحطها وعاد يجي يورينا الفلوس باش غادي تمشي. واش فهمتوا شنو بغاو يديروا لهم؟ دار مول les couches. يعني دابا اصلا الدولار ما كاينش اصلا، كلشي كيقول لك حكا راه اللي كيمشيو للحج، حكا شنو سميتو السوق السوداء، حكا راه هذاك الروايد هما اللي دايرين هادشي، العجلات وازمة العجلات، لا حكا ازمة، كلها ازمات. وهذا على بعد اشهر فقط من بداية الصفاره ديال المونديال. حنا كنعرفوا ان القرار كان دار في واحد الفوج، واحد المجموعة ديال الدول اولى اللي فيها الصداعات، فيها الصراعات، فيها مشاكل كذا كذا كذا، واليوم كنفيقوا كنلقاو الجزائر. واش هذا الشيء عنده علاقة بالمونديال وبعض الافعال ديال بعض الجماهير الجزائرية هنا في المغرب؟ تبعتوا معنا كامل البارح الفيديو الذي اثار ضجه كبيرة ديال واحد الجزائري اللي مشى نشر، يعني انا الحماق اللي وصلت ليه هو انه نشر فيديو كيوثق التبول ديالو في المدرجات ديال مولاي الحسن. راك تصدق عليا بولي ماركت، ضيقتوها لي كتروا تروا، sérieusement ضيقتوها لي، ما حملتهاش، جاتني في جنبي ما حملتهاش، افهمها كيما حبيت. 31 تاع المغرب مين جات؟ ستادي نديها سما دوك ولا اللي درت علاه مين جات؟ فهمني. 31% رابحه تنزانيا بسرقه بيناتي، دايرة match nul في ال phase de poules، كيفاه عطيت لها 31%؟ نيجيريا طالعه بالعلامة الكاملة ورابحه quart de finale بربعه، طايلها 15%. l'Algérie طالعه بالعلامة الكاملة ورابحه quart de finale في الدقيقة التالية، طايلها 10%. مالي مساكن 3%، مصر 9%، 31% هذه تاع المغرب من جات؟ فهمني. عرفتي ال terrain كي داير حالته حاله، هادشي غير لتحت. هو اللي بغاونا نديرو ال live يقولها لنا في الكومونتيرات. ها انتم اخوتي حشومه على بنادم، هاني كاع ولاد الرباط، وهادشي هاد نقيو، هادشي غنقيو هادشي. ها انت ها هادشي ها لتحت، وعاد خلي ال terrain ليه. كي نديرو صحابي عادي والله ما على باليش ندير، اقسم لك بالله. انا نقول لك شنو دير حبيبي، انا نقول لك شنو دير. الا كانت انت تلفت لك انا نقول لك شنو دير. رجع للور، حط كرسي وتفرج، تفرج. ها ملي دوز المغرب تفكر 2004، ها وتفكر مراكش اللي غتلعبوا فيها، ها 4-4. قدر الله، قدر الله ما دازش المغرب، داز الكاميرون، تفكر ايكامبي خويا. صعيبة صعيبة والله ما نشوفك، بصح صعيب. دوز المغرب كارثة، عقده ديالكم. دوز كاميرون عاوتاني هذيك حاجة اخرى، ما خلاكمش تمشيو Coupe du Monde. قطر، المغرب دارت demi-finale، فهمتي؟ شوية صعيبه، صعيبة شويه. بصح انت دير كرسي وتفرج فيه، تفرج تفرج، ما تقول والو. امريكا تعاقب الجزائر بسبب مول les couches. ايه، كذبوا عليكم الا قالوا لكم هذه العقوبة هذه جاية من شي جهة واحدة اخرى، من بحال هذوك مالين les couches اللي جاوا للمغرب. انا نشرح لكم مزيان، حيت كاينين اللي كيدافعوا عليه، كاينين اللي خرجوا كنتسناهم يقولوا شي حاجه، كاينين كيدافعوا على داك راكم عارفين. ها هي العقوبات دابا. اي جزائري، ماشي غير جزائريين، ولكن كاين واحد الدول اللي جاو في واحد اللائحة اللي كتشوفوا دابا اللي حطات امريكا، وفي الاول دايرين الجزائر، والجزائر هي الدولة الوحيدة اللي من شمال افريقيا، والجزائر هي اللي زعما اش نقول لكم، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن اجي نعاود لكم بلا ما الاول باش تعرفوني علاش كنهضر لكم. راه دارها مول les couches، دارها مول les couches. هادشي هذا جا مباشرة من جا واحد الوفد ديال ال FBI، جاو لهنايا وحضروا الماتش ديال الجزائر، ومباشرة من بعد دوك الفضائح اللي دار الجمهور الجزائري في فرنسا، شنو بقاو كيفكروا؟ كيقولوا ها غادي نجيبوهم عندنا. شنو غنجيبو؟ بلاتي بلاتي بلاتي، غادي نمشيو نشدوهم من الجهة اللي كتضرهم. شنو هي؟ la devise. هاد la CAN ديالكم انتوما في بلادكم واش التاريخ ان من بعد 50 عام جيتو نتوما وهديتوا لهاد البلاد النجمة الثانية، ويسجل هاد التاريخ بالاسماء ديالكم نتوما اللي في الصورة، انكم تقاتلتوا على هاد ال drapeau وفرحتوا 40 مليون نسمة، والعالم غيتفرج فيكم، لان العالم دابا كيدير لكم الف حساب. راكم شفتوا ملي طحتوا في المجموعة مع البرازيل كيفاش تخلعوا منكم. كاميرون 3%، تسمى كاميرون ما كان تروحوا تلعبوا، خلاص ما كان تروحوا تلعبوا. ايطو يرحم باباك، ما كان تروحوا تلعبوا. ما حملتهاش، ما حملتهاش، انا ما حملتهاش، خاطش انا راني شايف كاع ال tournoi، انا راني شايف كاع les matchs. مروك والله ما تستاهل 31%، والله à part الى ستادي ونديها انا وكولاسه، وما كاش كولاسه، ما تخاف، زين الدين زيدان في tribune، راك عارف، يشوف شوية تيخربل تاع l'arbitrage يكتب tweet برك، tweet الكانيريب. يسمى 31% دي تاع المغرب انا ما حملتهاش، افهمها كيما حبيت. ما عندكمش امكانيات باش يعطوكم 31% في وسط هذو السبعة عمالقه. المنتخب الوحيد اللي بأدعمه في ربع نهائي كاس افريقيا، والجمهور الوحيد اللي واقف معي ويحبني ويقدرني ويحترمني وما يسيء لي ولا يشتم ولا حاجه، بالعكس يضحك معي وينصفني على قول كلمة الحق، هو منتخب المغرب، واللي احترموا وقدروا واستقبلوا الصديق خالد العليان ولد بلادي. شكرا لكم يا مغاربة من قلب السعودية العظمى. كلنا المغرب، منتخب وحيد فقط في البطولة العربية وقف معه، لأن هذا الجمهور يحترمني ويقدرني ويدعمني ويقول لي كلمة طيبة. كلنا المغرب في بطولة الأمم، وبإذن الله البطولة مغربية. وبحضور FBI، المخابرات الجزائريه. واش هاد الوقائع اللي وقع اليوم عندها علاقة بهذا القرار الجديد من ترامب؟ الله اعلم، خصوصا انه ملي كنقولوا 15 مليون او 15 الف دولار، بمعنى اخر اي حاجة درتيها هذه dégâts، هذه لا حطيتيها، الا حطيتيها ودخلتي، اي حاجة درتيها غادي تقطع عليك من ديك الكف. حشومه على بنادم. هاني غنقيو حنا على ود هذا الشيء، ولكن الزريعه بزاف، كل شيء بزاف. شتي، الله يرحم الوالدين، ها بارطاجيو لنا هاد الفيديوهات وعباد الله، راه 35 الف اللي شاف الفيديو اللي قبل. عاودوا رجعوا شوفوا الفيديو قبل، عاودوا رجعوا شوفوا الفيديو قبل كيفاش كانت الدنيا نقيه، وشوفوا دابا الدنيا كي دايره. وعباد الله، الجمهور صاحبي، الجمهور تيراو عليه، الجمهور تيراو على اللعابه صاحبي بالكرة.